السلام عليكم، معكم الشاف صالح. اليوم جبت لكم شوربة صحية معمره ب les vitamines، ملاحة للكبار والصغار، وبلا ما ننساو البنه. يا خويا يا خويا، عندنا كعبه جريوات، طماطم، بصله، سناريه يكونوا متوسطين الحجم، عندنا les tranches تاع سكالوب، كاس كبير عدس احمر. توابل راح نستعملوا الملح والفلفل الكحل فقط، وعندنا في الاخير النعناع اللي هو سر بنة هذه الوصفة. نبداو على بركة الله، نحطوا زوج مغارف كبار تاع زيت، ومن الاحسن يكون زيت زيتون. نضيفوا الخضر à part الطماطم puisque راح تسيب لنا الماء، نضيفوا سكالوب تاعنا، نضيفوا التوابل ومعاه من النعناع، ونقليوه مليح على نار هادئة. نضيفوا الطماطم والعدس، خلوهم 5 دقائق، ومن بعد باه نمرقوا بالماء مغلي. وبعد ما طابت الخضرة تاعنا، اللي يحب القوام يكون ثقيل يخلاها تنشف، واللي يحبها خفيفة كيما انا يخلاها زاده شوية ماء ويرحاها. الاخير راح نقدموا la soupe تاعنا مع خبز التوم اللي راح تلقاو الوصفة تاعو في القناة تاعي، بنين ياسر ياسر، ننصحكم تجربوه، وما تنساوش تدعمونا بال j'aime وال partage l'équipe. سلام.